شلون الصحة؟ اغاتي. حياك الله. من وين عمي جنابك؟ والله انا خارج القطر، خارج القطر. من وين؟ ايران. ايران؟ ايه. يعني جنابك سائح ايراني؟ والله بين مرتاحين، بين نجي للعراق نرتاح بالعراق. انت ايراني؟ ايه. اهلا وسهلا بك بالعراق. من وين من ايران؟ اهواز؟ ايلام. ايلام، هو على المناطق، نفس المناطق، نفس خط الاهواز. ايه. مو؟ ايه. شنو الشغل عندك بالعراق؟ والله عندي معاملات مال الشهداء، عندي خمس شهداء عندي. خمس شهداء وين؟ مؤسسة الشهداء، دار راجع اليوم اطلع دلتا ورايا، واليوم اطلع طلع. وقلت باشا بكم هو الله. عندك شهداء وين؟ عندي عسكريين زمان صدام، زمان النظام السابق. ايه، انقتلوا. قتلوا وين؟ انقتلوا بنقرة سلمان. بحرب؟ لا، من السفرونه عدموهم. انت اصل شنو؟ الاصلي عراقي يعني. انت اصلك عراقي؟ إيه. مرحل انت. ايه. مفهوم. صار لك ايش قد بايران عايش؟ صار لي حوالي 40 سنة. 40 سنة. سنة، يعني بيا سنة تم ترحيلكم؟ بالثمانينات. بالثمانينات. ايه. ايه، بالثمانينات. يعني اثناء الحرب. ايه. بالحرب ترحلتوا. ها؟ بالحرب ترحلتوا قبل ال 88. ايه. قبل ما تنتهي الحرب. ايه. زين، ايران ما تعطيكم رواتب؟ لا والله، ما يعطونا رواتب هنا. ما يعطوكم. لا، بس هنا بدنا نشتغل، بدنا نشتغل. سولف لي سؤال حجي، اسالك إيه. سؤال جاوبني بصراحة. ايه. شلون تعامل الحكومة الايرانية مع المرحلين؟ ويانا؟ إيه. زين والله. زين؟ زين، ما عندهم شغله بينا. ما لهم شغله بيه. لا. يعني كل ما نبتدي بشغله، كل ما نبتدي بهذا. انتم اهتمام اكو بيكم، يعني يهتمون بيكم؟ ها؟ مهتمين بيكم؟ ايه. ايه. زين، اذا مهتمين بيكم زين. ايه. والله ما ادري شو اسال على شنو، على وضع البلد، ما يعرف الحج وضع البلد. لا، وضع تعرف وضع البلد ايش صاير بالعراق؟ بالعراق وضع البلد زين، بس شوية. باوع حجي ما يعرف، يقول وضع العراق زين. حجي وضع زين. ادري الوضع خربانة، هو من إيه. مقامين خربانة، بس على النظافة وعلى حجي مو خربانة، خربانة. شلون هاي بالايراني يقول خربانة؟ خربانة. إيه. بغداد. الله يحفظك حجي. أشكرك. وحياك الله، انت عراقي. رحم الله والديك. انت على الراس ما دامك عراقي. راسك طيب. اهلا وسهلا بك حجي، حياك الله.